شفت البرد اللي راهو الزميقري ومغلوقين الطواقي يا راجل. واش الدواء كاع مازال كي مريضه؟ ايه انا يتسعفيني نبعثك لداركم تريحي كاش عام ولا عامين le temps اللي تريحي بيه تعاودي. لا توصلك، راني في داري لاباس عليا. صح سمحي لي، البرد تاع اليوم تاع اللوبيا بالكرعين. les pieds شوف معايا، شوف سهيلة. au moins اللوبيا. سيداتي وسادتي مرحبا بكم وصحة رمضانكم. مرحبا بكم في حصة بونارين مع طبق جديد وعائلة جديدة، bien sûr دائما مع الشيف سهيلة bien sûr. مرحبا بكم. مرحبا. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في حصة جديدة من حصة بونارين. اليوم راهي معنا عائلة جديدة جاتنا من الجزائر العاصمة، عائلة نقروش. معنا la maman نادية. اهلا وسهلا نادية، واش راكي؟ ça va merci. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، راكي بخير؟ ça va يسلمك. الحمد لله يا ربي. ومعنا الاخ طارق، اهلا بك طارق. اهلا وسهلا بكم، merci pour l'invitation. يسلمك، واش راك بخير طارق؟ والله غير الحمد لله. الحمد لله. ومعنا زوجته. alors كي سقسيت طارق قلت له واسمها مرتك، قال لي واسمها سهام عمري ولا عمري سهام. donc معانا سهام ولا عمري سهام، و bien sûr يامنة كالعادة منورة. تعيشي، منور بك البلاطو. يسلمك. ça va صحتك بخير؟ الحمد لله، سقسي عليك الخير. plaisir. يسلمك يسلمك. ابراهيم، ابراهيم واش راك خويا ابراهيم؟ بخير الحمد لله. وانت chef ça va؟ الحمد لله، سقسي عليك الخير. وانا كي نكون مع tata واش واش يخصني؟ la classe. ربي يدومها ان شاء الله. ان شاء الله. امين امين. قولوا لي راكم واجدين للطبق تاع اليوم؟ oui واجدين. والطبق تاع اليوم راح يكون، ولا التحدي تاع اليوم راح يكون لوبيا بالكرعين اللي هو le plat préféré تاع طارق، هكذا؟ mais طيبتو. c'est mon plat préféré oui. يا خويا والله لا جاتني الخلعة. يا خسارة. اللوبيا بالكرعين ما نحبهاش كاع. فرح كي غير قلتي اللوبيا فرح. وكلا المخيره عنده. يحبوا. وراح نخليهم في تحدي ثاني انا معاهم ثاني، parce que moi je suis cuisinier ثاني، راح يعيو معايا في la fin. يعيو معايا تحت الرقابة اليوم. سهيلة اليوم صح بونارين. بونار او بين نارين. راح تعيا يما على بالي بيتسلك راسها، بصح المدام شوية شوية. يلا بالتوفيق. bon courage. اوه هذا هو الطبق اللي كنت نستنى فيه، اللوبيا بالكرعين. تشهى واحد les plats، خليت المتوم، خليت الكباب، خليت ال rôti، خليت وهادو كاع طيبيهم انتي؟ ماشي موالفه نطيب. لا لا si. سهام كي راهي طيب في الرجلين تاع البقري تاعها ما عطرتهمش، ما دارتش الرند، ما دارتش un court-bouillon. la maman كانت حكي لاقي روحك، حكي لاقي روحك. bon مع البصل à chaque fois نبكي، شغل à chaque fois نقشرو ولا je sais pas نرابيه نبكي، شغل ما نحملوش. C'est désagréable de voir les pieds هكايا في la sauce واللوبيا. من وقتاش وليتي تقولي في رمضان؟ ما فهمتش. ياه. c'est pas anti-mollet pour aujourd'hui. يا وختك في راسك. طلعي كابي نتايا هكا. وهادي علاش ما قلتيهاليش en français؟ مدام السلام عليكم. وعليكم السلام. ça va لاباس؟ ça va merci. الحمد لله. ريحة هاي تشهي. ريحة اللوبيا. ريحة اللوبيا كنا نديروها من زمان. الله يبارك. زمان كانت تطيب على الفحم. الله يبارك. باش راح ديريها؟ راني حنديرها بالكرعين. تقدري ديريها بالكبده؟ ها؟ بالكبده تاع الخروف. لا لا، نديرها بالكرعين تاع الخروف. تجي encore هذه ماشي تاع الخروف، هذه تاع هذه تاع هذه مش تاع الخروف. لا لا، هذه مش تاع الخروف، هذه ماشي تاع الخروف، تاع اوكليف. كيف تبنت لي تاع l'éléphant؟ ها؟ تبنت لي تاع l'éléphant. هذه ديروا لها نتوما اللفت؟ ما نديروش. لا ما نديروش اللفت حنايا. صافي كاين نديرو لها juste حشيش مقطفه، البصل، الثوم، طوماطيش، طوماطيش تاع concentré وتاع الحب. انا في رمضان هاد الكرعين ندير بيهم flan. كيفاش واش ديري بها؟ flan gélatineux. Oui oui c'est vrai، oui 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 oui. ايه. سبحان الله، اول مرة نشوف flan gaucher في حياتي. حبيبه ما دوك الكرعين وزادت كملت هي ال flan بالكرعين. مين جابت هذه الفكرة؟ ما فهمتش انا، على باليش. سمير بن عيسى هو طاير la recette، قال لي healthy، قال لي باش ما تقطعش بزاف الزبدة والزيت. Normalement tu évites tout le gras. C'est pas de gras، c'est du zinc. كرعين تاع هاهم شعبك وين مشى هذا le veau؟ Oui مشى partout، في الزعتر، في الاكليل، في الاعشاب كاع تاع العالم. صافي في كرعي يلصق الفيتامينات. D'accord. كي تاكل، كي تضربي ال flan هذاك تستلمي امرك لله، parce que تولي مليحة في راسك، تنسي العروسة هذه تاع الطالو. تاع الطالو بس والله تسلكها يعني، تعرف طيب surtout طعام. طعام بهذاك الشوشه هذاك. طعام surtout طعام تعرف طيب بزاف. بصح هي مشي نفع شوية جاب تتعلم. بصح علاه مشي نفع نشوفوها شوية بشوية. واش بيكي مبياش تكتب كي غير الخير. البصل ما نحملوش. الشوشه حوسيه وعمري يا تحمليش البصل؟ ما نحملش البصل. تبكي منين داك تبكي؟ نبكي كي راجلك يبطع ما يجيش ولا. Bien sûr. ولا تبكي كي تكون عندك فرحه ولا. انا tout le temps نبكي. Mais c'est la même chose، البصل درناه لكم باش نفكروك في الايامات اللي كنتي تبكي فيهم. شتي هكذا واش ديري؟ هذوك العين تاع من؟ تاع البقر. تاع البقر؟ اكي sûr تاع البقر، هذه كرة واحد ماشي البقر. كيفاش زعما ما فهمت؟ هذا عظمه وحده فيها مقطعه ماشي البقر. ايه parce que الجمع راهو كرعين. كرعين. شو غير نحس روحي ندير في مسرحية، بصح مانيش ندير في مسرحية. ما فهمتش كيف. هذه كرع واحد، كرع واحد قطعوه. هكذاك ايه. ماشي كرعين تاع البقر، بالك بلي كيسمعونا الناس هنا يقولوا بلي je sais pas هكذا يقولوا. تحبي تجملي؟ Non ما تجمليش، قولي كرع تاع بقرة واحد. كرع تاع بقرة voilà. هذه الروبه تاع الرويس. تاع تصدرتي بها؟ لا نلبسها في الدار. صافي خدعتو الراجل. علاه؟ وكيفاه يشوفها في la taille فيك ودوكا كي زعما كيفاش زعما يشوف؟ علاه ما تصدرتيش بها؟ علاه نصدق عندي باش تصدر. بصح هذه تاع التصديره ماشي تاع باش تجيبيها الاخر. طيبي كرعين تاع الدار نلبسها في الدار normal. ماشي تاع التصديره، قلت لك تاع التعرويس قلتي لي ايه. علاه جبتها في الجهاز تاعي، حنا نقولوا هكذا. حبيبه ما خلات حتى واحد tranquille، واش راح لها الا تاع تصديرتها ولا تاع الصداق ولا خلاها. هذا هو ال charme تاعها، كي تروح دير التحريات انا تعجبني ما نكذبش عليك والله. Quand même طفله بينا تحشم. Quand même. عندكم بقر في داركم؟ ما عندناش. غير نربح، نروح نربح ندير واحد المشروع، غير نربح يفضلوا 10 بقرات نجيب لك زوج. زيني زوج نربيهم. تربيهم تصرحي بيهم، تربيهم هذايا تصرحي بيهم في الحشيش وكاع، بصح ماشي بصباط طالو. عندهم الماعز. ايه كسرتوا لي راسي انا. خلعتيني ماشي دخت، دوختيني بالطياب تاعك الجميل. اسمعي راني رايحة la régie كش ما تسحقوا ولا يخصكم كاش فحم ولا كاش حاجة، parce que الفحم نديروه فيها باش تولي la couleur مليحة. عندهم الماعز ما عندهمش البقر. هما ايه جبتها من تيزي وزو عروستي. لا لا تيزي وزو فيها ايه عروستي جبتها من تيزي وزو. على خير كنت نوري لها. لا ما حبيتينيش كي جيت. لا لا كنت نوري لها l'astuce انتي شاف. لا لا bien sûr وري لها، وري لها حبيبه طيبوا منا. وري لها. انا ثاني بديت نشوف. اه قلت لك كرعين تاع البقر. تاع البقر. Ça va؟ Ça va يسلمك. اكيد bien. Ça va, ça va يعيشك. C'est quoi؟ C'est la coriandre، حشيش. اه oui. شوفي، انا les sauces rouges كاع ندير لهم la coriandre. Voilà، les sauces blanches يجيو فيهم معدنوس. طيبي مليح. Exactement. وعروستي تقول لي ندير المعدنوس، قلت لها المعدنوس ديريها في les sauces blanches. Oui, exactement. Sauce blanche يجي المعدنوس. اي نسيت الماء. انا رايحة الصدع. هبلتيني حتى نسيت الماء. اللوبيا. ايه، لا لا، الكرعين. الكرعين. الكرعين خلاص طابو هنايا. طابو. Bien. كي طابو نحيتهم، سيتهم، شفتهم يعني دخلهم الطياب. نحيتهم ودوكا راني درتهم. بصل وطوماطيش. دوكا راني دوزنتهم، ندير les épices تاوعي، ندير الملح، فلفل الكحل، كزبر وحشيش مقطفه، plus deux tomates و tomate concentrée aussi. وتمرقي بهذا ولا تمرقي؟ لا لا، هذاك خلاص. وعلاش ما تمرقيش به؟ هي trop de gras، هي trop de gras. وعلاش par exemple الكرعين هذوك ما غسلتيهمش bien وهذا درتي له شوية بصل، شوية ثوم، وريقه رند، tu vas utiliser هذاك l'eau تجي تمد vraiment البنه اللوبيا encore plus. احنا ديما هذاك الماء الاول هذاك نرميوه. هذاك الماء tu peux l'utiliser، هذاك اللي يغلي يطلق هذوك الرغاوي هذوك ماشي ملاح، نحوهم. Voilà. نحوهم نحوهم، tu récupères l'eau، تمد لك encore بنه زياده. إيه صح، يعني هذه c'est une meilleure recette. Mais قلتي لي gras. بس حنايا من le gras ومن الماء الاول ديما نرميوه. Mais voilà، تكون une famille اللي هكذا، c'est ça، c'est leur façon de cuisiner et je respecte. يعطيك الصحه. يسلمك. قولي لي سهام، وعلاش باش تصفر؟ Je sais pas، تعبت ماما. OK. ايه، parce que نقص الفرن، c'est pour. نزيدو له باش تمتم يطيب خلاص. Même درتيه. درتي الماء يسخن. واش درتي لا les épices؟ درت واسمو شوية كمون، درت فلفل كحل، فلفل عكري درت شويه، درت la tomate concentrée. طوماط وبصل، ثوم، شوية زيت. وقليتي البصل ديالك، قليتيه bien حتى تشد بالبصل والطوماطيش. حطيته مع واسمو، مع الكرعين هذاك. مع الكرعين. خلاص، يلا كملوا، وإلا احتجتوني ولا je suis là. صحيتي. Bon courage. صحيتي، ميرسي. ديري اللوبيا حتى كي يقليو شويه، ديري اللوبيا. ايه خلاص. بصح البصل مازال ما قلاش. تكون قلات، تكون دارت، ما حبش تتحل. بلا force. حرقتيني خلاص. ما كتشمي والو. جيب لي ربي الحريق. وقال الكراعين راهم يتحرقوا على بالك. يا خا عباك هذوك الماعن غاليين، شريتهم في ميسوني. هاي جات حبيبه، هاي اللي جات. يا يما العزيزه، واش درتي؟ حرقتي الدنيا، حرقتينا، باقي تحرقينا الكوزينه. خصنا غير الحريق. النار على بالك يعيط les pompiers. على les pompiers، على حبيبه. انا حبيت نفهم كي تعيط les pompiers واش تقول لهم؟ كاين كرعين راهم يتحرقوا، كاين يدينا راهم يتحرقوا، ما يفهمش ال pompier، ما يفهمش. يجي يفطر معانا. Sérieux، شوفي حقد لي يدي. Normal، راهم جايين les pompiers دوك انت كوكوطه. والله ما la faute تاعي. Bon سهيلة، parce que انا درت ال feu شوية برك، هي جات زادت له، انا نسيتو. والفتي راجلك يطيب لك، باينه. ايوا. ما فيها aucune odeur. تحية خالصة للزوج سهام اللي ينقذ لها دائما الموقف ويطيب لها، هي ما تعرف دير والو، ما تعرف والو. هاك تسمع، يطيب لها راجلها. بصح انت نكارت الخير، ماشي مضاري نطيب لك انا. ايه صح. شتي اش طيبت لي؟ دوكا كيفاش نديرو مع هاد الحريق؟ Normal زدت له شوية ما، normal ما يريحش. C'est pas normal. علاه؟ معناتها هنا حت Normal نزيد له شوية حشيشي. نجيب لك حشيش من برا، عندنا المتجير والقرنينه. طيب هادي الداخل normal. واش راكي حتشوفي؟ حتحرقينا وجهنا. اويا واش اويا. هذه لوبيا ولا كوبيا ولا دوبيا ولا؟ دوك شوفي الطيب، شوفي شحال بنينه. علاه حكرتيني؟ علاه؟ سهام. سهام. Non، على بالك علاه؟ parce que اسمها الشيف سهيلة زادت له شوية الفورنو، après نسيتو. La fille مرقت très bien، quoique انا زدت لها شوية النار و la sauce شدت لها شوية وحصلت فيا. En tout cas سهيلة ما عندهاش الزهر. علاه؟ اللي جيت تعاونو تحصل فيها، ما قدرتش تفديها. اي، سخونة بزاف. هاي ليك ماشي سخونة باش نقول لك بلي jamais. si، سخونة ولا سخونه. يعني فدتها انا اللحم تاعي تاع crocodile تيا وناكلك. نخليك ولا ما نخليكش؟ نخليك ولا نروح ولا نقعد ولا؟ غادي تعشاك. En tout cas كي نشوف النار خرجت طيبة اليوم برك paniquات مرة تعرف. حبيت تسلكيها على بالي. اليوم برك paniquات اليوم. Bon, تيكلت تيتي parce que j'ai jamais شغل صبغتيت. J'ai l'habitude صبويعتيت c'est ال poulet ناس la viande. شوفي دبري راسك مع الشيف دوكا، حتى ماشي حتنجحي في الحصة انا. ديريش مالحة برك. مساء الخير. واش راكي زهوانيه؟ ça va؟ راني التوأم تاعها. وصح زهوانيه تسمى، ماشي قال جبتينا l'ambiance في البلاطو. انا التوأم تاعها. Ça fait plaisir، كاع يقولوها لك. كاع يقولوا لي تشبهي الزهوانيه. Quel plaisir، انا تلاقيت بها، جاتنا قعدتنا جزائرية سميرة TV، واحد صح فنانة تواضعه رزينه بالطبع. حنا جبناها في العرس تاعنا، غنات في عرسنا. ايه، شوفي درتو بالزهوانيه. درناها في سان جورج. حنونه، بالك تحقروا ولا ايه؟ دايرة شحال؟ درناها يا عمري، درناها، دارتها انا باطل. قولي والله. والله غير باطل، جبناها من مارسي. حنونه، عقباليه، قولوا امين les cadreurs. قولي شحال تصديره كانا؟ شحال تصديره؟ واحد 10 هكاك. الله يبارك، عندكم بالحق العرس خطره في الزمان ولا لا لا؟ والعشاء درتو؟ درنا العشاء، درنا قهوه، درنا كل شيء. واش درتو عشاء؟ درنا كاع les plats. شوفي. المشوي درنا، طاجين الزيتون، طاجين الحلوب، بوراك، ماشي غير بصغاريت. الله يبارك، ربي يهنيهم. بالزرنا بالزرنا. كان خير كنت نعرف تعرضيني، توحشنا العراس. خسارة يا عمري، خسارة مني جانا الكوفيد. ربي ان شاء الله يبعد علينا هذا الوباء ويردنا الفرح ان شاء الله. الله امين. ان شاء الله. قولي لي ولا كي لاحقة في الطياب؟ Ça va؟ خلاص، دوك نلوح اللوبيا برك، نشوف الكرعيله دخلهم الطياب، نلوح اللوبيا وخلاص. Magnifique، مالا نروح نشوف العروسة كانا. عروستي تسلكها، ما تخافيش. الله يبارك، ça fait plaisir. قالت لي عروستي تسلكها. شوف. شوية. Ça fait plaisir. Ça va راكي؟ Ça va الحمد لله. لقيتي روحك هبلتك؟ Ça va شويه، هبلاتني، تلفتها لي كامل. اه يا على حبيبه، هكا حبيبه في la régie تسمع فيا، معليش هي justement تسيي déconcentrer باش تشوف est-ce que même راهي هنا تهبل فيك الا تقدري quand même طيبي. شتي؟ هكاك وكملتي، شفتي la preuve que سلكتيها. ديريش عليها مسكينه، معليش ديري مسكينه، تحي دقت الخاطر وين داك تجوزي. مرحبا بك. هكا انا نخليكم تكملوا، مالا كي ما يبقاش بزاف وقت راني نولي مع براهيم. مرحبا. ان شاء الله، OK ان شاء الله. اسمعي، بعد عطيني la carte visite تاعها. ربي يدومها عمري، ربي يدومها. تعيشي. براهيم، طابو les pieds، نوض. وليتي. سلامة. يعيشك. oui خويا ça va يسلمك. خويا اليوم راهي حالة اسكت برك، راهي اللوبيا بالكرعين وطابت خلاص. اليوم تاكل. لا غير سمحي لي. نقول fixe. والطبق المفضل تاع الجبس. خويا يحبها ويموت عليها. وخذوني في سميرة ما بيت تجي سهيلة والطيابه راهو كمل. تفضلوا معنا للصالون. تفضلوا تفضلي مدام. oui خويا. ها غير ما دقتني مدام. هذه ايش معناها؟ مشاهدينا الكرام، وصلنا وين طارق لازم يذوق الطبق نتاع اليوم ويقول لنا شكون اللي جاه بنين، طبق نتاع مرتو ولا الطبق نتاع يماه. يلا طارق. يا درا هذا تحدي واعر هذا على بالك. Ah bon راكبين نارين كملنا. ما فهمتش وما بانش كاع les stress. ما شغل ضامنها. علاش؟ بسم الله. ملعقة سخونة. لا لا ما ديريلوش. قال لك البليغة la pression والو. ما ديريلوش la pression خليه. هذه راهي كيما نتايا. انا جبت ربي فيق لهم في les épices. Ah bon déjà راني نحيد défaut من هيك سكت برك. احنا بالي هو وين يفيق. يلي تمشي بالنية جيب له وحدة حورية. يا درا يا درا عاود ذوقوا. ما عاودش ندوق. قالت له عاود ذوق. ذوقش معايا. لا لا دبر راسك. ما تحصلنيش ما تحصلنيش. نقول دوك ولا ما نقولش؟ قول لنا، حنا نستناو غير فيك. نستناو. نبدا لك بهادي. دقت ال plat الاول لقيتو شوية ناقص طياب، mais apparemment شغل هذا شغل بان لي مسوس شوية، ماشي بزاف ملح، ملح تاعه شغل ناقص شوية ملح، بصح لي قعد فيه شغل هكذا في فمي هكذا بنين، شغل هذا اللي عجبني bien. Donc هذا هو الطبق اللي عجبك. Oui oui. نشوفوه ابراهيم. ذوقنا. راني متاسف. صح معليش. هلا خويا ابراهيم. دوك تشوف. قول لي واش كاين. لا حسبتني العكس. قلت لك البليغة اليوم احضر حالها. J'étais sûr بلي le deuxième plat اللي كان مسوس يكون تاع المراة، parce que دائما تنقص في الملح. En tous les cas ابراهيم يعطيك الصحة. ابراهيم قال لنا يفيق له في les épices. Bien sûr راهو شاف او يعرف عنده الذوق. ولا غير bravo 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 لكم انتم كامل، يعطيكم الصحة اللي كنتم معنا طيبت لنا هذا الطبق. الله الله. وطبق بنين بالبزاف، ونشكروا الزوجة على les efforts، دارت efforts ثاني مليح bien sûr. Bien sûr. وكيفاش تانيك نشكروهم؟ ما خلوهمش يروحوا هكذا كيدوهم فارغين. Une somme symbolique تاع 10 ملايين. الله يبارك. بارك عليكم. وتستاهلوا. مبروك عليكم ال10 ملايين، ان شاء الله يا ربي تكونوا يعني ال passage تاعكم عجبكم كيما عجبنا حنايا. يعطيكم الصحة مشاهدينا الكرام، انتم تاني يعطيكم الصحة اللي كنتم معنا. نتلاقاو في حصة واحدة أخرى مع عائلة واحدة أخرى. ابراهيم. وشنو يا منى؟ C'était un très très bon épisode. بصح شتي حيين حيويين بزاف متفاهمين magnifique العروسة. Ils sont très complices كنتو في les coulisses. سبحان الله، ça fait plaisir. نتلاقاو في التعليقات تاعكم على صفحة الفيسبوك سميرة تيفي ولا انستغرام سميرة تيفي بلوس. قولي لي انت complice مع عجوزتك. ابراهيم يعطيكم الصحة اللي تبعتونا، بقوا على خير. سلامه.